امسكي نفسك يا مدام، بصي كده. بلاش الدبش اللي بتحطه على الحجر ده، بيحرق المعسل. انا يا كبير المره الجايه هجيب لك فحم قد السمسمه. ماشي يا مسمسم، يلا يلا. ايه يا راجل اللي انت عملته ده؟ يا جدع في ايه؟ ما تقول سلام عليكم الاول. ايه بقى حوار ايد السمسار ده؟ هو جالك عشان يشتري البيت وانت رفضت؟ اه يا سيكا، عندك مانع ولا ايه؟ عندي 100 مانع. انت عارف الراجل اللي وراك كان هيدفع كام؟ ما يدفع زي ما يدفع يا اخي، ما البيوت على قفا من يشيل، ولا يعني جت على حته البيت اللي وقع نصه. اديك قلتها بلسانك، وقع نصه. يعني دي الفرصه الوحيده اللي تطلعنا من هنا ونعيش زي البني ادمين يا اخي. واحنا كنا عايشين زي البهايم وانا مش واخد بالي ولا ايه يا سيكا؟ ما تظبط يا جدع، مش دي المنطقه اللي اتربيت فيها؟ مش ده البيت اللي ابوك تعب فيه عشان يبنيه؟ يابا احنا مش هناخد الفلوس ديت ونسكر بيها، انا اجيب حاجه احسن ونعيش زي ما الناس ما هي عايشه. ولا انت عايز طول عمرك تفضل عايش هنا هو يا رايق؟ يا كده انت بتتحايل على الحنفيه ساعه بحالها عشان تنزل كوبايه ميه، وهي نزلت كلها مجاري، في ايه؟ طب اسمع بقى يا سيكا عشان ما نزعلش مع بعض. موضوع البيع ده تشيله من دماغك خالص. يعني ايه يا شيل؟ يعني مفيش بيع. انت فاكر ياض ان انا مش فاهم اللي في دماغك؟ بيع يا رايق، الرايق بيعت وماخد الفلوس وكاتت. احمر افهم، البيت ده يعني اصلنا، عارف يعني ايه اصل؟ يعني جدر، والجدر لو اتقطع شويه هوا هيطيروه. جدر ايه وهوا ايه يا عم الرايق؟ البيت ده مش بتاعك انت لوحدك يابا، وبطل بقى تعمل عليا الكبير وتمشي كل حاجه على مزاجك. انا خلاص كبرت، ولو انت مش عاوز تبيع براحتك، انا هبيع نصيبي للراجل وانت تتصرف معاه. راجل مين؟ هو انت كمان عايز تجيب لنا واحد غريب يشاركنا في البيت؟ انت اتجننت يالا ولا ضارب حاجه؟ هو كده، ده نصيبي وانا حر فيه، ليك شوق في حاجه؟ يعني ايه لا شوف حاجه؟ ده انا ادفنك هنا تحت البيت يا ده انت واللي جاي يشتريه. طب انا هبيع يا رايق، واللي عندك اعمله. خلاص يا عم استريحت؟ نفذت اللي في دماغك؟ حرقت قلب طليقتك وابوها والواد بقى معاك. ده مش بس بقى معايا، ده ولا هيشوفوا شعر منه تاني بعد كده. يعني ايه؟ رامي بقى بره مصر خلاص. يا ابني الايه؟ وصفرته ازاي؟ ايه اللي صفرته ازاي؟ انت ناس انه يبقى ابني وانا ابقى ابوه ولا ايه؟ يا ابني الايه؟ تصدق بالله انا من كتر الغل اللي جواك ناحيه طليقتك وابوها انا بقيت متصور انك ممكن تعمل اي حاجه في الولد عشان تحرق قلبهم. لا يا حبيبي، مش انا اللي اعمل الحركات دي، ده انت وبلدياتكم. عيب. صفرته عند مين؟ عند زياد. زياد الخواجه؟ يا ابن الايه؟ حته فكره ما تجيش على دماغ الابلسه. يبقى وروني بقى يعملوا ايه يا معلم. المهم انا دلوقتي هكلم الشيمي امتى؟ سيبه ساعتين ثلاثه كده لما يستوي هو المحروسه بنته، واطمن كمان ان رامي وصل بالسلامه بره. ماشي، بس لازم ترسيني هعمل ايه؟ ايه؟ الله، ما انا دلوقتي الشيمي اول ما ينسحب من الانتخابات الواد لازم يرجع لامه يا سعيد. لما الشيمي يبقى ينسحب من الانتخابات يبقى يحلها حلال. سعيد انا اللي متصدر في وش المدفع. طيب بص يا معلم، خلاصة الفيلم ده كله رامي يبقى ابني وارجع لي، وانا سايبك بتلعب مع الشيمي عشان تخلص مصلحتك من وراه. لما بقى نخلص الحاجات دي والشيمي يقول لك فين الواد وبصدرني انا ليه ومالكش دعوه انت. اتفقنا؟ ماشي. خد يا عم ديب، جاي لك سرة فلوس اهي. سرة فلوس ايه؟ ده عين حسد اهي، وقد كده كمان. هيحسدوك عليا يا خاي. على رأيك، اصل الحياة وردة اصلا. ما انت يا ابني اللي مغمقها على نفسك، وانت برضه اللي ممكن تفتحها. ده كفايه ديبو نظرة بس كده في وش اللي بتحبه، ولا ضحكة حلوة على الصبح وتلاقيها زهزهت على طول. هي بطلت تضحك اصلا. قصدك جيجي مش كده؟ كويس كويس انك افتكرتها. انا قلت فكرك راح لواحدة تانية. انت هتلاعبني ولا ايه؟ ما هو لو في حد غيرها هقول لك على طول يعني. لا في يا ابن اخوي، وانت ما بتقولش. في غيرها. ايوه كده تعدل يعني. عارف يا عمي، لما تحس انك عندك مشكلة وكل يوم تكبر، كل يوم تزيد عن اليوم اللي قبله،
بيبقى مش في دماغك، تحس ان ده العادي، عشان كده انت بتدورش على حل اصلا، وفجأة تلاقي الحل اتحط في سكتك، تقول لنفسك يا انا كنت فين من زمان. حل ياخدك من ايدك ويفرحك، يفرحك قوي قوي، بس في نفس الوقت يقلب عليك المواجع، يقول لك لو مشيت ورا الحل ده هيتقال عليك ندل وخسيس وفيك كل العبر. هعمل ايه يا عمي؟ همشي وراه ولا اقول لنفسي خلاص ما انت عايش، عيش زي ما انت بقى وخلاص؟ لا، هعمل ايه؟ تحل مشكلتك الاول يا دي. حاولت حاول تاني وتالت ورابع وعاشر، والراجل بقى اللي ما يستسلمش. كلام، كله كلام ما بيجيبش اي نتيجه. كلام بشوقك يا دي. بس افتكر يا ابني، الحل اللي انت لقيته ده وفرحك قوي كده، بكره هتلاقي حل تاني يفرحك اكتر منه، وبعده هتلاقي حل تالت، ومش هتلاحق يا حبيبي. نار يا حبيبي نار، يا مدور ياكش تولع بنار جهنم. مالك يا جدع الصبح؟ تتشيك كده ومسحلني شعرك بتاع، حكايتك ايه؟ احلى شيشه لحبيبي. ارغي. بصراحه كده انا في واحده مزولاني جامد قوي اليومين دول. مين يا ام عاطف بتاع فرش السجاير؟ يا كبير ام عاطف، ام عاطف لا، الكلام ده كان زمان، انا دلوقتي اتغيرت وبقيت انسان تاني. مين بقى انسانه تاني اللي شلمت حالك بالمنظر ده؟ بصراحه شيماء. شيماء؟ شيماء مين؟ اخت الديبو؟ قوم اقف كده. فيها كبير، انا عملت ايه يعني؟ عملت ايه؟ بقى الديبو يستأمنك على اخته يا وانت تبص عليه من وراه. والله العظيم يا كبير انت فاهمني غلط، مفيش حاجه من اللي انت بتفكر فيها دي خالص يا كبير. الموضوع كله ان انا معجب بيها وبكلمك عشان تخلي ديبو يعني. اقعد. في حاجه بينك وبينها يعني؟ اتكلمت معاها في حاجه؟ لا يا كبير مفيش اي حاجه، صباح الخير صباح النور كده يعني. ولقيت الدنيا فيها ايه؟ جايبه معاك؟ هي بتعاملني كويس مش اكتر يا كبير. يا بجم يا بجم دي في معهد، يعني معلمه حيوان. يعني يا كبير يعني ما انا كمان في دبلوم يعني يا كبير، يعني وانا امي يعني. امك؟ قوم يا قوم شوف شغلك كده وانا هتصرف. قوم بجد يا كبير ربنا ما يحرمني، ربنا ما يحرمني منك يا كبير. خاطري انا بقى اجيب لك الاستباحه. يا عم الحاج بتعمل ايه يا ريس؟ انتخابات. انت ايه؟ خبات يا برنس المنطقه. خبات؟ روح خيب بعيد. ما بحبش الوشوش اللي يجيب الفقر يتعلق على باب القهوه عندي، مش ناقصه هي فقر. روح ارميهم على كشك الكهرباء اللي في اخر الشارع، ياكش تمسي فيهم الكهرباء. طب اسمع يا دهشوري، اسمعني بس. طب انا بقى هوريك يا دهشوري وهنشوف هعمل فيك ايه. خير يا باشا، في ايه؟ دهشور الكلب هو اللي خطف راني. هو طلع هو اللي ورا الحوار ده كله وهو اللي كان بيكلمك دلوقتي؟ ايوه يا سيدي، واما هنسحب لقدام واما مش هنشوف الولد التاني. طب هو في حد عبيط يا باشا بيخطف عيل وبيرجع يقول هو اللي خطفه؟ عشان متاكد ان احنا مش هنقدر نعمل حاجه حتى لو بلغنا عنه. يعني ايه يا باشا مش نقدر نعمل له اي حاجه؟ يعني لو تقدر تثبت عليه حاجه بثبتها، ما كل يوم في عيل شحطه بتخطف وهي عالم مين بيرجع مين ما بيرجعش. طب وانت هتتصرف ازاي دلوقتي يا باشا؟ مش عارف اوصل دماغي ولا بتخلط على التفكير. انا مش قادر افكر خالص. فكر معايا يوسف ولا نعمل ايه؟ ما المفروض ما نعملش اي حاجه غير لما نبقى متاكدين منها يا باشا. الغلطه دلوقتي تبقى بفوره. طب وغاليه اللي هتمضص على الولد نعمل معاه ايه؟ ده طبيعي يا باشا، ابنها واتخطف، لازم تبقى عامله كده. المهم حاول ان انت تهديها لغايه لما نشوف هنتصرف ازاي. الموضوع المره دي كبير. ايه يا شيماء اتاخرت كده ليه؟ سواق الميكروباص ماله عكسك ولا ايه؟ يقدر، ده راجل مفتري، كل شويه يقف ويتخانق ويقف ويتخانق، ربنا ينتقم منه. معلش الحمد لله ان انت جيتي بالسلامه. بقول لك ايه بقى، يلا بينا عشان هوديكي حته دين مشوار عمرك ما رحتيه في حياتك. فين؟ استاد مختار التتش. استاد مختار التاتش ده؟ تاتش ايه يا شيماء؟ حد قال تاتش دلوقتي؟ بقول لك استاد مختار التتش. في حد في الدنيا ما يعرفش مين هو مختار التتش؟ انا ما اعرفوش ومش عايزه اعرفه، وبعدين كوره تاني. الله، هو انا بقول لك هنروح نتفرج على الماتش؟ احنا هنروح نتفرج على التمرين بتاع اللعيبه اللي قبل الماتش، وبعد كده هصورك مع اللعيبه.
بجد؟ اه. تصدق هو ده اللي كان ناقصني في حياتي، ان اتصور مع اللعيبه. اي خدمه. خدي بنت رايحه فين هنا؟ تعالي هنا. هرجع المعهد اتعلم كلمتين ينفعوني. يا شيماء تعالي هنا يا شيماء، الله في ايه؟ وانا بقول لك هنروح نتصور في سيما؟ احنا هنروح نتصور مع ابو تريكه، هصورك مع ابو تريكه. ولا حتى لو مع شيكابالا نفسه. شيكابالا؟ حد جاب سيره شيكابالا دلوقتي ولا قال شيكابالا؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انت غاويه تنرفزيني وتحرقي دمي. ايه ضايقتك قوي شيكابالا؟ طب شيكابالا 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 بس يا بنت. الله خلاص اسفين يا عم الحاج، حرمنا. مفيش استاد التاتش بتاعك ده. مفيش استاد اللي انت بتقولي عليه ده، ولا كوره ولا لعيبه ولا تمرين ولا كوره ولا اي اوف سايد. خلاص احنا بطلنا كوره، وبعدين انا اصلا ما بلعبش كوره ولا بشجع كوره، انا بلعب رمي جله من 20 سنه. حد قال لك حاجه غير كده؟ ها؟ طب يلا. يلا ايه؟ وقف لنا تاكسي. ده انا اوقف لك المتر كله يا جميل. وريني. يلا. يا ميمي، ايه يا سيكا؟ انا عمال اتحايل عليكم من بدري، ايه شغل العيال ده؟ شغل عيال يا دياب؟ الباشا عايز يبيع البيت اللي ابونا ربنا فيه. هو فين البيت ده اصلا؟ ده كبير والسنه ويقع. يا جدعان ايه شغل نقل ونقير ده؟ ما تهدوا بقى وصلوا على النبي. خلاص بقى. ميمي انهي الحوار ده؟ مفيش حوار، ده عايز يجيب لي واحد غريب يشاركني جوه البيت. عشان انت راكب دماغك وبتمشي كلمتك من غير ما تشاور حد. مشي كلمتي يا سيكا. عارف ليه؟ عشان ابوك وامك لما ماتوا وسابوك عيل صغير في المدرسه ما شاورتش حد. لما قمت بيك انت وعمتك وسماح ما لقيتش حد اشاوره. لما كنت كل شويه تجيلي مليون مصيبه ما لقيتش حد اشاوره. فهمت ليه يا حمار؟ وانا عمري ما انكرت ده. لا لما انت عمرك ما انكرت ده، عامل دوشه ليه؟ يعني انت دي وعاجبك المنطقه اللي احنا عايشين فيها دي؟ مش عجباني ولا حاجه، ونفسي امشي منها النهارده قبل بكره، بس اعمل ايه؟ واللي عايز يعمل حاجه يعملها من جيبه، مش من عرق ناس تانيه. يعني ابويا لما عرف البيت ده عرق علشان مين؟ مش علشاننا؟ عشانكوا بس عشان اللي ممكن كلكم في بيت واحد، مش كل واحد يبيع نصيبه ويخلع. افهم يا سيكا، البيت ده قيمته مش في شكله ولا حتى من الفلوس اللي جايه من وراه. البيت ده طول ما هو واقف انتوا كمان هتفضلوا واقفين على رجليكوا. ملوش لازمه الكلام يا دياب، مات الكلام. اخويا ابن امه وابويا عايز يقطع نفسه مني. انا ما قلتش الكلام ده يا رايق. مش بالكلام، بالافعال. مالك يا اخي في ايه؟ جاي كده متشملل من بره ومش عاجبك عيشه اهلك، عايز تبيع وعايز نصيبك وعايز تسافر. مالك يا اخي في ايه؟ ما تظبط يا ديب. انا عاوز اللي اصلح لينا. اسمع كلام اخوك، البيت ما يتباعش. ايه؟ عايز تجيب لاخوك شريك؟ حد يشاركه في ملكه ويقول له ايه؟ راسي براسك؟ ينفع الكلام ده؟ عايز تعمل في اخوك كده؟ في ايه؟ ما ترد يا زكي. لا يا ديب، مش عاوز ده يحصل. الله، امال فين المشكله بقى؟ ولا مشكله ولا اي حاجه. انا بس لما سمعت فلوس البيع دماغي لفت. بس انا برضو فلوس الدنيا كلها مش هتخليني ازعل الرايق مني. حقك عليا يا رايق، متزعلش مني. انا اسف. خلاص يا سيكا، انت اخويا حبيبي برضه. ابيع لك ياض البيت عشان ترتاح. خلاص بقى، صلي على النبي. خلاص. يعني ايه يا مديحه طلع ما يعرفلوش سكه؟ ايوه بس انا هروح للست اللي اداني عنوانها. بقول لك ايه يا مديحه، انا مش عايزاكي تحطي امل كبير على الموضوع ده. ليه يا مدام؟ يعني احنا لسه ما نعرفش اذا كان عايش ولا لا، ولو وصلتي له هيقابلك ازاي. فمش عايزاكي تتعشمي قوي يا مديحه، عشان لو ربنا ما رادش ما تتصدميش يا حبيبتي. اتصدم؟ هو في صدمه اكبر من ان واحد يبقى بايت في حضنك طول الليل وتصحي ما تلاقيهوش جنبك وما تعرفيلوش سكه؟ ولا في صدمه اكبر من ان ابنك الوحيد يبقى عايش طول عمره بيهينك وبيجرحك، إن ما كانش بالكلام يبقى ببصة عينيه، هو فاكر انك جبتيه من الحرام. ما تقلقيش عليا يا مدام، انا خلاص اتعودت على الصدمات من زمان. بس يا ستي سمع سيره الخلفه من هنا وكانه ركبوا 100 عفريت وبيتني عندهم. يا بنت انت هبله يا بنت، الحاجات دي ما بتجيش كده. امال بتيجي ازاي يا فلح؟ خمين. هو ده حد يعرف يخمه؟ وانت تايهه عنه يا جيجي؟ ده بيديني البرشامه يختم نفسه كل ليله. خلاص يبقى تشغلي سلاح الزن يا بنت. الزن على الودان امر من السحر، وفي الاخر اكيد هيزهق. انا شاكه يا بنت في المدعوق بتاعك يكون هو اللي مقومه. لمي يا بنت بدل ما المه. الم مين يا اختي؟ هو ده حد عارف يلمه خالص؟ بالحق عملتوا ايه في موضوعكم يا منيله؟ ما عملناش حاجه، جه ضحك عليا بكلمتين وانا في الاخر برضو زي الهبله صالحته. الحال زي الحال بالظبط. وهيفضل الحال زي الحال لحد امتى يا رحمك؟ علمك بقى. الله، انت تفضلي تقطميني كده؟ مش بقطمك يا جيجي، فوقي لنفسك يا بنت، انت بقيتيش عيله صغيره. فكك منه بقى، دوري لك على حد تاني، شوفي حالك. انت بتقولي ايه يا موح؟
ما بقولش حاجه يا اختي، انت هتاكليني ولا ايه؟ الحق عليا، هاتي الملح. انت تعرفي حاجه يا بت وما قلتليش؟ والنعمه الشريفه ابدا. عيب يا بت اما تقولي كده، ده احنا اخوات ولا ليا غيرك. طب والراي لو عارف حاجه هيقول لي؟ لو عارف حاجه هيقول لك. مالك بتتمسكني كده ليه يا بت؟ هاتي الملح. ماشي. انت فين الملح يا اختي؟ خدي. انا خايفه عليك. انا نازله. رايحه فين؟ انت لحقتي؟ المقدس مديني اجازه نص يوم، يا دوب بقى الحق عشان اشوف المعدول. سلاش. يعدلها لك ويعدلها لي. عدي اتغدي يا جيج. لا مؤاخذة يعني يا مدام لولا، مش المفروض عوني بيه كان يجي يقابلني؟ لا عمي مشغول النهارده حبتين، فقلت له خليك انت، انا هقابل الري. طب والله كويس. ده شكل عوني بيه بيثق فيا على الاخر. ده حقيقي، بس بيثق فيا انا اكتر. عسل يا مدام والله. ميرسي. قولي بقى عملت لي ايه في الموضوع اللي اتفقنا عليه؟ كل خير ان شاء الله. دي صورة من قرار الازالة للدور اللي طلع. ايه ده؟ بسهولة كده؟ مش المفروض ان في مهندس بيروح الموقع وبيرفع المقاسات وبيكتب تقرير والحاجات دي برضو ولا ايه؟ الكلام ده معايا حد مش مع ميمي. تصدقي بالله انا اللي كاتب القرار ده بايدي، واكبر مهندس في الحي ماضي عليه. بس بسهولة برضو؟ بفلوسك برضه. طب قولي بقى هنعمل ايه بعد كده؟ دلوقتي الراجل زمان وصل له قرار الازاله، هيروح يتنطط في الحي ويعمل قرد عشان يوقف الازاله دي، مش هيعرف يبقى يقابلني. ما قداموش حل غير ان هو يجي لك ويقول لي خدي المكان. ساعتها بقى هتعملي ايه؟ هقول له انا اسفه صرفت نظر. وقبل ما الدمعه تفر من عينه هقول له خلاص انا ممكن اخده منك بس مش بالسعر القديم، وسيبني انا اتصرف مع بتوع الحي. هو ده. وساعتها بقى ترمي له السعر اللي انت عايزاه. طب وقرار الازاله؟ عيب عليك يا مدام، مامضي برضه في جيبي. ماشي يا راي. ماشي يا مدام، عينينا ليكي. نعمل ايه يا رب بس؟ نعمل ايه؟ تيجي نكبس على الفيلا يمكن يكون مخبي الواد هناك. يا باشا انت لو حابب نكبس على الفيلا ونطربقها فوق نفوخ ونعمل كده، بس اكيد يعني هو مش هبل عشان يخطف الواد ويخبيه جوه بيته. صحيح ده هبل اللي بقوله ده هبل. طب نعمل ايه؟ نعمل ايه يا يوسف؟ ايه ده انت بس يا باشا، انا هعرف اوصل لاي حد من رجالته وهعرف ازاي برضه اقرره. طب ما طمني بس يا يوسف. حاضر يا باشا، انا هتكل على الله، عن اذنك. مع السلامه. وانا كنت بقول لك ايه صحيح؟ امك. امي بقى دي ست غلبانه قوي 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 قوي، طيبه كده وملهاش في اي حاجه خالص. عارفه الستات بتوع زمان اللي هم مش موجودين دلوقتي خالص؟ هي كده بتدبق حالها بقليل وراضيه باللي هي فيه وهو عايشين الحمد لله. ربنا يخليها لك يا رب. ربنا يخليك يا رب. طالع عليها بقى ايه اليومين دول؟ انها عايزه تتجوزني. كل شويه يا رب اشوفك عريس يا احمد يا ابن بطني، يا رب اشوف خلفك واعوضك يا رب. جو كده عايزه تتجوزني يعني. كلها نظر، ست بتفهم والله. مين امي؟ طبعا كلها نظر، مش امي. وانت بقى بتقول لها ايه لما هي بتقول لك كده؟ لا عادي، اما الاقي بنت الحلال. ايه مالك؟ انا قلت حاجه وحشه؟ طيب خلاص انا بهرج معاكي. خلاص بقى بهرج معاك يا شمال، في ايه؟ الله. على فكره انا بموت وافرفر من جوه كده لما الاقيكي مقموصه وضرب الوش. بقول لك ايه يا شمال، مش هتوريني شعرك بقى؟ ده بعيدة. طيب خلاص في ايه؟ طيب استني. يا ريتنا كنا افتكرنا مليون جنيه وامي جت على السيره. ايوه يا اما. ايه؟ طب انا جاي حالا، سلام. في ايه؟ ابويا تعب وقع من طوله في الشارع. يلا شيماء. ما تقلقش ان شاء الله هيبقى كويس. انا يا ستي ابتديت من الصفر، من تحت الصفر كمان. سافرت اوروبا وما سبتش ولا شغلانه ما اشتغلتهاش. شلت شنط في اوتيلات، اشتغلت في مطاعم، في بارات، محلات لبس، لحد ما ربنا كرمني وعملت لي قرشين. قمت فتحت لي مطعم صغير انا وثلاثه اصحاب. الدنيا مشيت معايا، قمت استقليت وفتحت لي بار لحسابي. قلت حلو قوي كده، بلدي اولى بيا. قمت رجعت على مصر على طول. بس يا ستي ادي الحكايه. جميل قوي ان الواحد يبقى عنده هدف، والاجمل منه انه يقدر يوصل له. بس ده برضه هيخليني اسالك سؤال، اشمعنى مشروع البلاي ستيشن؟ انا اتعلمت ان الواحد لما يحب يعمل فلوس لازم يشتغل حاجه جديده. وموضوع البلاي ستيشن ده مش موجود كتير منه في مصر، حتى لو موجود مش هيتعمل بالستايل اللي انا عاوزه. برافو عليك. برضه انت خريج ايه مستر سيد؟ مش هرد عليكي الا لما تشيلي كلمه استاذ وتسمحي لي ان اقول لك اروى من غير اي القاب. ده احنا بناكل عيش وملح مع بعضينا. اوكي. خريج ايه؟ تجاره. انا قلت كده برضه. ليه؟ شكل ورق بنكنوت ولا ايه؟ لا مجرد توقع.
طب وانا من ساعه ما شفتك وانا نفسي اسالك سؤال. يس بليز. يعني ايه يا اروى؟ يا بابا ارجوك سيبني اقنعك او تقنعني. انت قاعد عندك في مصر بتعمل ايه؟ كل الجرايد والتلفزيونات مالهاش سيره غير ان اسلاميين هيمسكوا الحكم ويضطهدونا. انت بتضحك على ايه بس يا بابا؟ بس الكلام اللي انت بتقوليه ده بيضحك يا هايدي. ما احنا طول عمرنا عايشين وشنا في وش المسلمين وبناكل من طبق واحد، حصل ايه يعني؟ ده كان زمان، ايام ما كانوا محجمينها. عندك احداث ماسبيرو والمقطم ومبابه. فاضل ايه كمان عشان تحس وتفهم؟ يا بنتي ما تسمعيش كلام اي حد لا وعايش ولا شايف بعينين هنا. كل الكلام اللي بيقولوا لك ده بيخوفوكوا بيه ومش كله مظبوط، وكل حكايه من اللي انت حكيتيهم دول ليها ظروفها الخاصه مش اكتر من كده. طب سيبك من كل ده. انت مستريح من القعده لوحدك؟ مين بيخدمك؟ مين بيعمل لك حاجتك؟ يا هايدي دلوقتي بتساليني مين اللي بيخدمني؟ ما خلاص انا اتعودت خلاص بقى. بصي انا عايزك بس تخلي بالك من نفسك ومن جوزك ومن ابنك. طب انا هستأذن دلوقتي عشان رايحه الشغل، واول ما اجي هرنلك عشان نكمل كلامنا. ماشي يا بابا؟ طيب يا حبيبتي يلا اتفضلي. خلي بالك من نفسك. وانت كمان يلا مع السلامه. دكتور خير يا دكتور، في ايه؟ خير ان شاء الله. الدكتور الاستشاري كان طلب سحب عينه على طول، بس رجع وطلب اشعه الاول. احنا هنعملها باذن الله، نطمن بيها وما نحتاجش لسحب عينه. معلش يا دكتور عشان افهم بس، عينه ايه واشعه ايه؟ هو عنده ايه بالظبط؟ هو مشتبه في وجود كانسر في الرئه. سرطان يعني؟ امسك نفسك عشان والدتك. بقول لك ايه، في احتمال وامكانيه ان انت تدفع فلوس الاشعه هنا ولا اديلك جواب تروح تعملها في مركز خيري؟ لا في امكانيه ان شاء الله دكتور، كله من خير. طب تعالى معايا. احمد خير يا احمد طمني. خير ياما خير. الدكتور قال لك ايه على ابوك؟ طمني. خير ما تقلقيش ياما، هو كويس الحمد لله تمام. هو بس طلع عنده ضيق تنفس شويه في صدره وهيبقى قريب تمام زي الفل ان شاء الله، ما تقلقيش. انا بس بقول لك ايه، اروح ادفع واجي لك على طول. ها ماشي يا حبيبي، ربنا يا رب يشفيه ويشفي كل مريض بحق جاي النبي. يا يوسف مالك في ايه؟ عارفين مين خطف ابن غاليه؟ مين؟ دهشوري. دهشوري؟ مش الدهشوري ده اللي خلى الجنرال يبعت شويه عيال الشيمي؟ هو. طب وايه المطلوب دلوقتي؟ نرجع الواد. حلو. مش فيها سبوبه؟ سبوبه حلوه. سبوبه ايه؟ بقول لك الدهشوري والشيمي. وايه المشكله يعني؟ المشكله ان الجنرال قال لنا مالناش دعوه بالشيمي ده خالص، ما نخشش في اي حوارات معاه. عايز تقول ايه يا ديبو؟ عايز اقول ان دول حيتان في بعضهم، احنا مالناش فيه. لو غلطنا اي غلطه للجنرال مش هيسمع علينا، وانا قلت لكم كده قبل كده. بلاش بقى نتكلم. ايه؟ وانا ما ينفعش اتخلى عن الشيمي دلوقتي. الشيمي؟ هو الشيمي ده هياخد طلقه بدلك؟ يا جدع في ايه؟ ما تقفرهاش يا ميمي. مش هينفع اي غلطه مع الجنرال، مش هينفع. ومين قال لك ان الجنرال ليه علاقه بالموضوع؟ الدهشوري مش هيعمل اي حاجه غير لما الجنرال يقول له. طب انت شايف ايه يا يوسف؟ ايه؟ ما انت شايف صاحبي بيبيعني وانا محتاج له. محتاج لي؟ بقول لك يا صاحبي، تحتاج لي لو انت واقع في مشكله، ماشي؟ غير كده انا ماليش فيه. انما بقى الهانم بنته اللي انت عايز تقرب لها باي شكل، جاملها زي ما انت عايز، بس مش على قفا ناس تانية. ما تتكلم عدل يا ديب. هو ده اللي عندي، عاجبك ولا مش عاجبك؟ يا عم مش عاجبني. ايه يا يوسف تعالى، انت مش شايف بقول ايه؟ اهدى يا يوسف، متهدى يا دياب. ميمي انا مش دعوه بالحوار ده خالص. عايز تعمل بطل قومه يا يوسف براحتك، انما انا محدش هياكلني الام غصب عني، فاهمني؟ السلام عليكم. شوف المصلحه. يا جدع في ايه؟ ده انا بقول عليك العاقل الوحيد اللي فينا. من امتى بنتخلى عن بعض ونقول ملناش فيه؟ يا ميمي انت لو تعرف الزفت الجنرال ده زي ما انا عارفه مش هتقول الكلام ده. بعدين تعالى هنا، انت لسه الراجل ده ماسك علينا ايه؟ وايه اللي تحت ايده يخصنا؟ واحنا ما بنضربش الودع ولا بنشم على ظهر ايدينا عشان نعرف نصاحب الشغلانه. ايه يا ميمي؟ انت بتهزر ولا ايه؟ يا عم الحاج، يا عم الحاج سبوبه جت لنا ما واحد بيستنجد بينا، ايه دخل الجنرال؟ بعدين قدر يا سيدي ما رحناش. تفتكر الشيماء يقعد يتفرج ويحط ايده على خده؟ دياب احنا مش بتوع حد، وديك لسه قايله بعضمة لسانك. محدش بياكلنا لقمه غصب عننا. انا فاهم كويس، بس برضه لازم نفكر.
لازم نعرف ايه اللي لينا وايه اللي علينا، والحكايه دي كلها هيطلع لنا من وراها ايه؟ يا اخي كل شهر مش بعيد كمان نموت فيها. بس ده صاحبنا، نسيب صاحبنا يروح لوحده ولا نروح معاه زي ما تيجي تيجي؟ نروح معاه مين؟ نروح معاه. هو ده دياب. وما دام ما تعرفش مكان الواد فين، جاي تقابلني ليه؟ شوف يا يوسف، انا دراعي الدهشور اليمين صحيح، بس في الحاجات اللي زي دي لا. بدوي، ده عيل صغير ملوش ذنب. وانا لو اعرف حاجه كنت قلت لك. هات اللي عندك. انا عرفت ان انتوا اللي خلصتوا شيمي ليله ما بعتله العيال، واللي متاكد منه برضه ان شيمي هيطلب مساعدتكم تاني، صح؟ هات من الاخر. الاخر بتاعي هو الدهشوري، مش هتعرفوا تعملوا حاجه غير لو بقت رقبته في ايديكم. وده يحصل ازاي؟ والله طول ما الدهشوري حواليه رجالته سواء في المكتب ولا في الفيلا، انسى حراسه وكاميرات مراقبه في كل ركن. طب وانا اجيب رقبته منين؟ اقول لك، بس ده هيكلفك. مش هنختلف. انزل اخلص. انتوا مين؟ انتوا مين وعايزين مني ايه؟ احنا عملك ليه اسود؟ انتوا تبع الشيمي. الشيمي هو اللي بعتكم، صح؟ طب ما انت حلو اهو، دماغك حاضره. لا اتقل يا اخويا، خد قطع الدين الاول واللي في ايدك للاخر. صح، لا عندك حق. والله العظيم انا ما عملت حاجه، سعيد هو اللي عمل كل حاجه، والختمه الشريفه سعيد هو السبب. سعيد مين؟ سعيد هو اللي قال لي ساعدني علشان نخطف الولد، اهو منه نضغط على الشيمي عشان ينسحب من الانتخابات وهو ياخد الولد ويحرق قلب امه عليه. فتضربوا عصفورين بحجر واحد. طب الواد فين؟ الواد سعيد سفره بره مصر. بره مصر؟ على فكره احنا بنسفر برضه، بس بنسفر تحت الارض. ابوس ايديك واستنى، انا عارف سعيد سفر الولد فين. سعيد سفره عند واحد صاحبه كان بيشتغل معاه في تهريب الاثار من زمان. طب مش عيب بقى تبقى راجل كبير وكمان كداب؟ مش ممكن كله كلامك فاكس وانت كده شكلك على بعضك فاكس. طب انا هثبت لكم. طلعوا التليفون من جيبي وانا هثبت لكم. هنا اهو، اسمه زياد ابو الليل. خلاص ما تلوكش. ده ايوه هي دي نمرته، اتصل بيه. ايه؟ بره مصر؟ طب ازاي يعرف يخرجه بره مصر؟ يا ست الكل، ما هو ده برضه ابوه ويقدر يخرجه عادي. كلب. المهم دلوقتي نرجع الواد ازاي؟ الدهشوري اعترف على المكان اللي سعيد مخبي فيه الواد بره. خلاص نسافر ونديهم اللي هو عايزينه. لا مؤاخذة شيلي بيه، انت في حاجه مش واخد بالك منها. الناس دي شغاله شمال، يعني هتديهم الفلوس وبرضه مش هيرجعوا الواد، لانهم شغالين لحساب سعيد وفي مصالح بينهم دايره. احنا هنطلع ونخلص. خلص ده يا ابني، دي فيها خطوره كبيره قوي عليكم. فيها مخاطره، بس هنسافر واحنا قدها وقدود، وهنرجع بالواد. خلاص انا هاجي معاكم. هتسافري فين يا مدام غاليه؟ ما ينفعش. يا يوسف ما تفهمها. يا مدام غاليه، ما لسه بقول لك الناس دي مش سهله. ايوه بس انا مش هقدر اتفرج عليكم هنا لوحدي، مش هقدر كده. اهدي بس يا غاليه اهدي. انا تحت امركم في اي حاجه تطلبوها، بس الولد يرجع. لا هيرجع ان شاء الله، هيرجع، ما تقلقش من اي حاجه. غاليه انت ما ينفعش تيجي معانا، واحنا لوحدنا هنبقى خفيف خفيف، لكن لو انت معانا هنتقل. ايوه بس ده ابني يا يوسف. ابنك هيرجع شخص سليم ما فيهوش خدش واحد ان شاء الله. يا يوسف مفيش يوسف بقى. اسمعي الكلام يا غاليه، اسمعي الكلام. بقى كل البوليكه دي عشان مجلس الشعب تخطف عيل من اهله وقبليها تجيب عيال عشان تعلم على الراجل؟ علشان ايه يعني؟ هتستفيدوا ايه يعني من كل ده؟ ابا مش بكلمك؟ ما ترد. انت عاوز تعرف ليه؟ هتستفيد ايه لما تعرف؟ عاوز افهم يا اخي. ده كان ممكن يحصل زمان ماشي، انما بعد الثوره واللي زيكم اتهرشوا يبقى بتحرجموا على كرسي المجلس ليه؟ ها؟ ما هو انت لو من عينتي انا كنت قلت لك. انت بتنفض لي يعني. ماشي، وانا كنت هخلي الجماعه يسيبوك وتفادي نفسك بقرشين، بس يلا خلاص مفيش نصيب. خليك كده تحش زي الخروف لغايه ما يذبحوك في العيد، ولا اقول لك كفايه عليك كده عشان مفيش حمام تخشه. طب استنى انا بحسبك عاوز تتكلم والله العظيم وخلاص. بطل صداع. استنى طيب بس استنى. طب هقول لك، بص
انا مستعد اديك قرشين لوحدك وتخلع انت وتعيش حياتك. كفي نفسك يا حبيبي. يلا خد بالهنا والشفا. دي خليها على كتفك عشان دايما تفتكرني. افتكر كده يا بنت انت، ده شكلها حريمي. حريمي ايه؟ هي بقت بتفرق دلوقتي رجالي من حريمي، كله بيلبس من كله، والنعمه شكلها حلو عليك. ماشي يا ستي، هدايا مقبوله. بقول لك يا شيكو اقعدي. امسكي، خلي دول معاكي. ايه دول؟ حق كوفيه؟ كوفيه ايه يا بنت؟ ده اجارها بس. الله قليل. ربنا يخليك ليا يا رب. شيماء، انا عايز اتكلم معاكي كلمتين على السريع كده. شيماء، انا عارف ان انت ب100 راجل، وعارف كمان ان انت هتاخد بالك من نفسك ومن البت شهد ومن امك. عايز احس ان انا موجود معاكم، ها؟ فاهماني ولا قول تاني؟ ايوه ما تقلقش، انت سايب في ظهرك راجل، ما انت عارف. عارف. بس هات لي معاك بقى عده حديثه وانت راجع. حديثه؟ ده ايه الطمع ده يا بت؟ الو. لا والله انا كنت هقول لك. خلاص بقى كنت هقول لك. ماشي. ماشي. هتوحشني. كده يا سماح، هو انا طالع سوريا؟ ده راح دبي يعني في الشارع اللي ورانا. طب انت رايح الشارع اللي وراكوا، ما تخليش ليه سيكا هو اللي يروح وانت تقعد جنبه. عشان سيكا مشغول في المحل، يعني انا اجيب له الحاجه هو يوظف في المحل، اساعده يعني. عارف يا ميمي لو بصيت لحد هناك هعمل فيك ايه؟ يعني هي دي مشكلتك دلوقتي؟ اه. ما تخافيش يا ستي، لو عجبني حد هناك هكتب عليه واجيبه في ايدي. بكسر ايدك. ارجع لي بسرعه. ارجع لي بسرعه. رايق. ايه يا عمتي؟ حسبي ياما ما اشوف مين بيخبط. ده وقته كده. حاضر. ايه يا عمتي؟ خد يا حبيبي المصحف ده معاك، خليه معاك على طول عشان يحفظك من كل شر وراضي. تسلم. انت بقى مش عايزه حاجه من هناك؟ طبعا عاوزه شويه عبايات حلوه كده من الخليج الملعلعه ام ترتر. ام ترتر؟ ازيك يا جيجي؟ ازيك يا راي؟ ازيك يا خالتي؟ يا سماح، هتعوزي حاجه من هناك؟ لا يا اخويا، عايزك ترجع لي بالسلامه. الله يسلمك. هو انت مسافر يا راي؟ ايوه يا بنت، مسافر هو وديبو يوسف دلوقتي رايحين دبي. هو ديبو ما قالكيش ولا ايه؟ دبي؟ لا ديبو ما قاليش. ما هو كان هيقول لك لما يشوفك. قصدك لما كان ناوي يشوفني قبل ما يلغيها زي كل مره. بقول لك يا جيجي، انا زي اخوك الكبير، عايز اتكلم معاكي شويه. تعالي ياما. اقعدي يا بنت. تعالي يا جيجي اقعدي. بصي بقى، عايز اتكلم معاكي كلمتين بس مش عايزك تزعلي مني. يبقى شكل كلامك هيزعلني. ما فيهوش حاجه تزعل، بس اي راجل في الدنيا بيحب يحس ان الست اللي معاه واقفه جنبه، واقفه في ظهره، بتفكر معاه حتى لو هو بيفكر غلط، بس يسمع كلمتين يريحوه. وانت بقى مين قالك اني ما بعملش كده مع ديبو؟ ومين قالك بقى ان انا بتكلم عليك انت وديبو؟ لا بتتكلم عني انا وهو. انا مش هبله يا راي وفاهمه كل حاجه. صاحبك كده شكله شاف له شوف، وانا حاسه لو كان عايز يكتب عليا بجد كان عمل زي ما انت عملت مع محا بالظبط. انما بقى قلت الفلوس والشغل وجواز اخواته، كل دي حجج اونطه تخلص واحده يمسك في التانيه، وشايفني ساكته وصبر، فيتنحرر ليه بقى ويهز طوله؟ يتنحرر ويهز طوله؟ انت بتتكلمي معاه على طول كده؟ انا كمان كلامي ما بقاش عاجبه؟ يعني انت سايبه كل حاجه وماسكه في الهايفه، على طول لابسه وش كآبه وبوز غراب. يا بنت هيطفش منك، هيحس ان حياته بتضيع قدام عينيه من غير لازمه. يعني هو قال لك كده؟ قال لك ان انا بوز غراب وبطفش؟ يا ستي ما قالش كده يا بنت، انا اللي بقول لك كده. انت بقيتي كئيبه. يا جيجي كئيبه، ما تبصليش. عايز ازعلي بقى ازعلي. هات الفوطه يا سماح. ايه يا مين؟ انت دخلت هنا ازاي؟ يا عم ده انت باين انك عمده المكان. اول ما سالت بره بيت ديبو فين لقيت 50 واحد عايز يجي يوصلني. ايه ده 50 بس؟ يعني 50 ونص، كان في واحد صغير كده. صغير ايوه كده. ايه اخبارك النهارده؟ ما رحتيش يعني؟ لا كان عندي ميعاد اتلغى، مش مشكله. هلا امال ايه المشكله؟ حكايه سفرك المفاجئ ده يا استاذ. هو انا ما قلتلكيش ها؟ احنا رايحين نجيب شويه اجهزه كده لاخو واحد صاحبنا من دبي يعني كده. دبي؟ دبي وناوي تقعد كتير؟ ايه رايك؟ انا نفسي مش عايزاك تسافر خالص. ما تسافرش خالص. حلو ده. اشمعنى بقى؟ دبي حر قوي، زحمه كده يعني. حر جدا. انت ايه؟ تسمعي فيروز؟ بسمع فيروز، بحبها قوي.
انت بتحبها برضه؟ بحبها جدا، بحبها جدا، وندمان ان انا عرفتها متاخر. يا ريتني كنت عرفتها من زمان، يا ريت يعني. هي العالم اللي فوق ديت مش هتنجز ولا ايه؟ ده معاك طياره مش سيرفيس طنطا. ولا نحله. عينيا يا برنس. هات واحد شاي بحليب. حليب قليل. اوام بقى. ماشي. يا عم لسه بدري على ميعاد الطياره. معلش بقى سيكا، شوف لك حته تانيه ابات فيها. ولا يهمك يا برو، انا خلاص ظبطت المكان. المهم ترجعونا بالسلامه وبسرعه عشان اللي متنيل جوه ده. ربنا ييسر الحال. خد يا نسيت دول فوق. ده ايه ده؟ شويه مكرونه على كبده على بطاطس عشان لو جعتوا في السكه. في ايه؟ هو انا رايح الصحراء؟ رايح حته فيها اكل برضه. مش هيخلص يا ام يوسف، انا هديهوله. خد يا خد خبيه. عينيا يا سيكا بس انجز عشان انا جعان. خلي بالك من نفسك يا يوسف. خلاص بقى، هو يبقى جوه وبره. ماشي يا حبيبي، سلام عليكم. بقول لك ايه؟ لو نادين جات لك ابقي عامليها كويس. انا خلاص نويت اتجوزك. بجد يا يوسف؟ بجد والنبي؟ الف نهار ابيض، الف مبروك. يا ام يوسف مبسوط على ايه؟ بيقول لك هيتجوز. يا حبيب قلبي تروح وترجع لي بألف سلامة، ربنا يتمم لك بخير يا رب يا يوسف يا ابن بطني. خلي بالك من نفسك. حاضر. يا جدعان ما يلا. خلي بالك من نفسك. وانت كمان. انبسط. حاضر. واتدفى. ايه بقى سيبها في حالها بقى ايه؟ يلا سلام. ايه يا جيجي عامله ايه؟ مين البت دي؟ مين البت دي؟ دي البنت اللي انا كلمتك عليها اللي هي هتسفرنا. ما تكدبش بقى خلاص، انا ما بقتش حمل كده. انا برضه هكدب عليكي. جيجي انت خلاص بقيت بتعرف بنات معديه بيجوا لك تحت البيت بعربياتهم. دي البت اللي كانت جايبه لك البرفانيه دي مش كده؟ انا عارفه من اول يوم معاملتك اتغيرت معايا ان في بنت ورا الحكايه دي، هي اللي شقلبت حالك. جيجي اسمعيني لو سمحتي. والنبي سيبني اقول، سيبني اقول بدل ما طق من جنابي. سفر وهتسافر من غير حتى ما تعبر الكلبه اللي مستنياك، ولا فارق معاك طق انا من جنابي ولا حتى اتحرق بجاز وسخ. انت مش مسافر يا ديبو عشان خاطر الفلوس، انت ممكن تعمل قرش هنا كويس قوي. انت مسافر عشان انت عايز كده، وراميني ومصاحب البت دي عشان انت برضو عايز كده. انت خلاص كل اللي بتعوزه بقيت بتعمله، مفيش حد فارق معاك. جيجي ايه بقى حرام عليك. سافر يا دياب، سافر وخد مزاجك على الاخر وانا مستنياك. بس هي كلمه واحده، انت لو ما رجعتش وبعتني انا وايمانات المسلمين عندي ما هفكر في حد بعد. تيجي بالسلامه يا اخويا. يلا يا شهد بطلي تلعبي في باسبور اخوكي وهاتيه معاكي لحسن ينساه. حاضر حاضر. ايه ده؟ سلوفينيا؟